كيفاش ننزلوا les sous-titres d'une vidéo automatiquement في InShot بلا ما نكتبوا كلشي بيدينا. اليوم غادي نشوفوا الطريقة اللي نزلوا بها les sous-titres ديال واحد الفيديو بدون مشقة وبطريقة سهلة في InShot. كيف ما العادة يا ساده، ما تنساوش like والاشتراك في القناة باش يستافدوا اكبر عدد ممكن ديال. كيف ما كتعرفوا les sous-titres ضروريين في جميع الفيديوهات لانهم كيرفعوا المشاهدات وكيخليو الناس يبقاو متابعين معكم حتى الاخر. في هذا الفيديو غادي نمشي معكم خطوة بخطوة حتى تتعلموا الطريقة. اول حاجة غادي ندخل ل InShot، هنا فيديو، وغادي ن importer الفيديو اللي باغا انا ن insérer ليه les sous-titres. Voilà، هذا هو الفيديو. غادي نمشيو suppression gratuite باش نحيدو العلامة المائية ديال ال logiciel InShot من الفيديو. هنا كنكون حيدت العلامة المائيه، كنمشيو لل texte وكنمشيو les sous-titres ديال الفيديو، كنختاروا اللغة اللي بغينا. انا هنا غادي نختار العربيه، OK، كنختار البوليس اللي بغيت، الشكل ديال ال texte اللي بغيت. من بعد كنديرو OK، et من بعد démarrer. هنا عندي les sous-titres ما كيفوتوش واحد الدقيقة. الا عندك فيديو فيه 5 دقائق ما عليك الا تقسمو ومن بعد تجمع الفيديو ديالك. هنا كنصبروا حتى générer او ليا les sous-titres، ومن بعد نقدر نعدل الى logiciel داير شي اخطاء في اللغة، نقدر modifier le texte ديالك. طريقه جد سهلة وبسيطة، ما عليك غير تتبع الخطوات اللي عطيتك. هنا كنكون générer ت les sous-titres وغادي نصلح الاخطاء اللي داير ليا اللغوية. هنا كنكون كملت الفيديو ديالي، نقدر نراجعو مزيان حتى نتاكد من الصحة ديال le texte اللي ت générer ليا، ومن بعد كندير ليه exporter باش ن importer ه. من بعد كندير ليه exporter باش يت générer ليا الفيديو ونحطو في اليوتيوب. غادي تشوفوا معايا الطريقة اللي غادي نحط بها الفيديو بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش يحطوا الفيديوهات في اليوتيوب. هنا كنتسنى الفيديو يت générer حتى توصل 100%، كنمشيو مباشرة لليوتيوب وكنمشيو للشورت وكن insérer كن importer الفيديو اللي قديت. هنا هذا هو الفيديو ديالي، كن cliquer على OK، كنختار عنوان الفيديو وكنقرر اش من وقت بغيت ن publier هذا الفيديو، سوا ديك الساعة ولا كن programmer le temps اللي بغيت. هنا كنمشيو suivant. اول حاجة غادي نمشي نشوف ال visibilité ديال الفيديو. انا بغيت ن programmer le short، هنا كن programmer الوقت، الساعة، la date ديال le jour والساعة. بما ان الساعة متاخرة واحسن وقيته باش ت publier un vidéo ولا un short هي من 7 ديال العشية للفوق. هنا كملت ال programmation ديال ال visibilité. هنا كنختار عنوان كنحطو في هاد la partie هادي، نحط les hashtags المناسبين للفيديو باش يقدر يشوفوا اكبر عدد ممكن. من بعد كنمشي كنختار non conseillé pour les enfants، الا محتوى ما ممنوعش للاطفال كنديرو non conseillé pour les enfants. و vidéo similaire كن ajouter الفيديو اللي بحال هاد ولا le short اللي بحال هاد le short المحتوى ديالو يكون تقريبا بحالو، كن insérer هنا ومن بعد كندير mettre en ligne le short. Et voilà، هنا كنكون كملت الفيديو ديال اليوم، وكيف ما العادة ما تنساوش like واشتراك في القناة. عجبكم المحتوى خليو تعليقاتكم اسفل الفيديو.